السلام عليكم، مساء الخير، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. جيتكم اليوم فيديو جديدة، روتين من الروتينات التحفيزيه في هاد الايامات المباركة. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. قولوا لي حبيباتي، وين راكم واصلين في التحضيرات؟ درتوا ال ménage؟ كملتوه ولا مازال كي حالتي؟ كاش ما وجدتو؟ كاش ما خرجتو شريتو كاش ماعن، كاش حوايج العيد؟ كاين بزاف اللي يخرجوا يشرو حوايج العيد دوكاتيك، وانا وحده منهم. كل عام كنت نخرج نشري، mais هاد العام ما كتبش ربي باش نشريهم قبل رمضان. ان شاء الله الا كنا من الحيين في رمضان ان شاء الله ونكون à l'aise، يكونوا الدراري عطله، نخرج في غرضي. دوكا على بالكم رانا مع الاختبارات وتحضيرات رمضان، ف impossible نقدر نخرج. المهم شاركت معكم هنايا روتين متنوعة، بعض التحضيرات اللي راني نواسي فيها. ما نكذبش عليكم يا البنات، هذا العام جاني بزاف صعيب والظروف كانت غير ملائمه باش نوجد بزاف حاجات كانوا في قلبي وكنت حابة نوجدهم، وكنت حابة نخلي اليامات الاخرين نريح فيهم، mais malheureusement ما كملتش. كل نهار بصح كنت نخطف هكا عفسه، كل نهار نواسي هكا شوية، سواء من ال ménage ولا من الترتيبات ولا حتى من حاجات اللي نخبوهم في المجمد اللي نقصوا علينا الوقفة هذيك تاع الكوزينة. بصح ما كنتش زعما دايرة نهار spécial نخدم فيه كلش، كنت كل يوم نواسي شوية شوية، وكنت كل ما ندير حاجة نصورها معاكم هكا، وضميتهم لكم كامل في فيديو وحده باش تشوفوه وتتحفزوا نتوما تانيت، بالنسبة للناس اللي وقتهم ضيق كيما حالتي ولا صحتهم ما تسمحش. المهم هنا كنت حطيت كامل الطراشن اللي عندي، سرابت تاع الماكلة، طميتهم كاع باش نغسلهم. toujours ندير لهم un prélavage بالكريستو. الكريستو هذا اللي ينحي الدود تاع السنين ينحيه، صدقوني يا هذا انا ما نستغناش عليه. كي يخلص لي نحس حاجة خاصتني. كي تكون حاجة هكا مرمده ولا مسخه كيما سرابتها، شتو كيفاه كانت حالتهم catastrophe. شغل ما لتهيت لهمش اليامات هادوما، كنت عندي بزاف la pression، donc راكو تعرفوا كي يكونوا مشغولين ما يكونش عندنا الوقت باش نوقفوا على كلش. تلقاو حاجة راهي catastrophe، راهي مغلسه كيما يقولوا، والسرابت من بين الحاجات اللي كانت حالتهم كارثية. المهم هنا درت لهم الماء السخون، حليت العين ماء سخون، خليته حتى سخن مليح، ودرت لهم الكريستو وخليتهم، يعني بديت بيهم هما الاولين في شغلي، وخليتهم حتى يتلقوا مليح مليح. من بعد هذيك نولي ليهم ونغسلهم. toujours هاد le prélavage نديرو مع الحوايج كي يكونوا مسخين، même حوايج تاع دراري صغار. شفتو هادوك les taches اللي يجوا في الحوايج تاع الدراري ما يتنحاوش لو كان ما ديرولهمش un prélavage، يعني لو كان تحطوهم directement في الماشينه، هادوك les taches ما راهمش رايحين يتنحاو حتى وتغسلوا، ما نعرف باش تغسلوا، وحتى وتكون الماشينه تاعكم يعني هايلة و la meilleure marque وتغسل très très bien، mais les taches تاع دراري صغار، عن تجربه، اللي تربي وعندها دراري صغار ولا عندها هكا genre عندها خبره في هذا الشيء، هاي على بالها بلي الماشينه ما تنحيش الحوايج حتى وتغسلي بهذوك اللي يغسلوا به الحوايج تاع الخارج وكلش، mais ما يخرج. لازم تحكي سيداتي، لازم طيبي يديك باش تحكي les taches. كيما par exemple انا نستعمل الكريستو وصابون سيدو كي يكونوا هذوك les taches الواعرين. المهم حطيت سرابت تاوعي de côté، خليتهم يتنخم مليح مليح في غرضهم، ورحت لكوزينتي. اليوم كان عندي يعني كل خطره واش نواسي كيما قلت لكم. اليوم décidيت نواسي البلارات هادوما تاع les épices. كيما راكم تشوفوا حالتهم كارثة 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 بأتم معنى الكلمة. مانيش عارفه en tous les cas، والله غير الواحد يضل واقف على الحاجة ويضل يمسح ويضل ينقي وكلش، mais الدنيا ما فهمت انايا، ما فهمتش. pourtant يد وحده في الكوزينة، وكي تعرفي تكوني وحدك ما تلحقيش، impossible. يعني قد ما تكوني واقفة ما هيش حتبقى لك الدنيا نقية. وهذا هو خي بكري يقولوا يا مازين نقال وكان يبقاو، للاسف ما يبقاش. على هذيك في هذا رمضان مالفا، شوفوا مالفا كل عام ندير nettoyage، un grand nettoyage، نغسل الزرابه، les tapis، الفراش، les rideaux، الحيوط، التواقي، البيبان، شوفوا ما نخلي والو. déjà راكو راني قديمة معكم هنا في اليوتيوب، كنت نشارك معكم يعني كل عام كي يكون قريب رمضان واش نديرو كيف كيف، ما نخلي حاجة ما تندارش. Parce que كان يجي في الصيف وكانت الامور كيف يقولوا الحال يساعد، كانوا دراري vacances، وقتنا في يدنا. Même انا بناتي كانت ليليان ما تقراش وشغل كانوا vacances كيما قلت لكم. بصح هاد العام ما قدرتش ندير nettoyage. Non seulement البرد ديال البنات، طاح واحد البرد والشتا ما حبش تحبس، طب بالتبروري الله يبارك خير ربي طاح هاد الايامات اللي قبل رمضان، سما ما راهوش كاع جو تاع nettoyage ولا تاع تغسلي زرابه ولا تغسلي فراش ولا تحكي الحيوط et tout. والمرض ما خطاناش، يعني يمرض واحد plutôt يبرا واحد يطيح الاخر، genre نمرضو بالداله ومن بعد نعاودو نولو من ال zéro، genre ماشي نمرضو مرضى وخلاص، لا لا، كنا نمرضو نعاودو نمرضو نعاودو نمرضو. ما باليش est-ce que غير حنايا ولا نتوما تانيت. Mais بصح هاد العام سبحان الله المرض ما genre ما نبراوش كاع. وزيد تانيت القراية تاع الدراري، انا على بالكم بلي بناتي نديهم ونجيبهم et tout، وفي زوج الله يبارك راهم يقراو وواقفه عليهم في زوج، لو كان ما نوقفش عليهم ما يقراوش، كنخليهم وحدهم impossible يقراو. على هذيك اللي وقتي ما كانش في يدي malheureusement، لا الجو لا الوقت لا الصحة لا حتى حاجة كانت مساعدتني باش نقدر نخدم à l'aise. على هذيك كنت كل يوم نقص عليا حاجة من الحاجات، كنت كي هذيك البطة اللي تمشي غير بالعقل، كل يوم نواسي بالحاجة، الغالب خير من والو. قعدت نقول toujours، قعدت نقول في قلبي ايه بكري كنت في النهار نفري كلش، هذيك السمانه ندير فيها كلش كاع الشغل، الفراش، الحيوط، نخمل les placards، نخمل كلش، الخزاين. Mais كل وقت وبركته، كل وقت وكيفاش، genre ما تقدريش تتحكمي في روحك ولا تتحكمي في الوقت et tout. على هذيك اللي الواحد toujours يمشي على حسابه، ما تكلفوش روحتكم فوق طاقتها. وانا تعلمت هذا الشيء، نتبع نسمع للجسم تاعي، كي يكون خلاص الجسم تاعي يقول لي مريمه كي عيانه حبسي، نحبس، انا احبس وما على بالي بحتى حاجة، parce que على بالي بلي الشغل ما خدمتوش اليوم نخدمو غدوه ان شاء الله. وشنو عندي يعني الشغل تاع كل يوم هذاك هو لازم طيبي لهم ياكلوا، لازم تغسلي الماعن اللي تاع الماكلة، لازم تجوزي على القاعة، هذا فراش، هذا قرايتهم، اختبارات. وهذا النهار بالذات كانوا بداو الاختبارات اللي نصور لكم فيه. Bon كاين لقطات صورتهم لكم من قبل وكاين لقطات صورتهم لكم هذا النهار، زاد لي حتى اليوتيوب، يعني باش تشوفوا البنات والله ما راهي حاجة سهلة اليوتيوب كاع. على بالي بلي انتي كمشاهده وما عندكش يعني حتى علاقة باليوتيوب، يعني تتفرجيه برك ما كاينش حتفهمي ولا تقولي علاه واش فيها، واش فيه من خدمة، واش راكي ديري، شاركي معانا. Mais المشكل انه الحاجة اللي نكون حنديرها انا في ساعة نعشي ضاربه فيها نهار complet، parce que اليوتيوب يعيي بزاف، يعيي، ماشي سهل انك تخدمي وتصوري en même temps. Mais هاد النهار سمحت في بناتي، قلت لهم تروحوا وحدكم تقراو وتجوا وحدكم، parce que انا راني مشغولة بزاف ولو كان نديكم ونجيبكم مانيش حنكمل هذا النهار برك. مساكن راحوا وحدهم، والله راحوا وحدهم. Mais بصح في اليامات الاخرين انا نديهم، وكنت قاسمة وقتي، يعني الصباح كي يكونوا هما يقراو انا تلقاوني مع الشغل، واسيت تحت ال potager، واسيت البلاكا اللي عندي في ال couloir، كيما هاد النهار تاني تواسيت les épices، les boîtes تاع les épices كاع رغونتهم الله الله فحفحتهم، واسيت تاني الفريجيدير نحيت لها كاع les accessoires اللي فيها، حكيتهم هادوك les nappes تاوعها كيف كيف غسلتهم ونشرتهم. هنا بك نصيحة، يعني قبل ما تبداو ترغونوا الفريجيدير ولا تحبوا تنقوها نحوا la prise. شوفوا انا هنا نحيتها la prise، donc ردوا بالكم بتعود ضربكم تريسيتي ولا بعيد الشر. Voilà هذه هي. وهنايا هاد التنظيف ماهوش دائما مع الفريجيدير تاعي صراحة، ولا غير واقفة عليها ماهيش بزاف بزاف مرمده، بصح نحب هكا مرة على مرة ندير لها ترغوينه الله الله وتشليلها بالطبع. تفكرت هذيك الفيديو راهي تدور في الانستغرام وفي تيك توك، هذيك تاع اللي تحط بلي يعني بديت تنظيفات رمضان وبدات تنقي في الفريجيدير تاعها بال balai بال balai وترغون فيها. المهم ضحك فيكم بك شوية معايا، على بالي بلي راكم كاع ب la pression هاد الايامات. وانا واحدة منكم. mais هكاك والله غير قلت ما نغيبش عليكم، نسيي كيفاش ندير ال possible تاعي باش ما نغيبش عليكم. على بالي بزاف بنات يستناو les vidéos تاعي، يتحفزوا، ياخذوا هكا افكار. على بالي بلي كاع تحبوا تخدموا شغل وكاع تعرفوا تخدموا شغل وكاع الله يبارك فحلات وشاطرات في دياركم. mais بصح هاد اللقطات انا وحده، انا كمريم نحب نشوفهم. تلقاوني حتى كي يكون dégoûtée وحاكمني الاكتئاب ومانيش قادرة ندير والو، كي نشوف هكا كاش وحده ناضت لشغلها في اليوتيوب ولا حطت هكا story في الانستغرام كاش ما نقات ولا غير نتحفز. والله بكري كي ما كانوش هاد les réseaux كنا نتحفزوا من الجيران، من الحبابات. mais دوكاتيك خلاص، دوكاتيك ولينا beaucoup plus في les réseaux sociaux نتحفزوا بهم. وان شاء الله نكونوا محضر خير، ان شاء الله نحفزوكم toujours في الحاجة المليحه اللي تفيدكم وتفيد العائلة ديالكم. وهذا ما كان يعني يومياتي البسيطة كربة بيت وأم جزائرية، راني نشاركها معكم المعاناة باش تشوفوا بلي الأم كيفاش شحال تعاني، surtout اللي تكون خدامة. يعني والله شوفوا قد ما نقول لكم، على بالي بلي حتقولوا لي même حنا اللي قاعدين في الدار رانا نعياو. على بالي، والله على بالي. انا واحدة من الناس اللي سييت واش معناتها المراة تكون خدامه وتكون ام، وسييت واش معناتها المراة كي تكون مريحه في الدار تانيت وتكون ام. سما سييتهم في زوج. صدقوني يا البنات، قد ما تكوني انتي تعاني كي تكوني في الدار وتعياي وولادك يعيوك، قد ما هذيك الخدامة تاني راهي تعيا كتر. علاه؟ خاطر انتي امك كي تعياي هاكي في الدار تحبي تروبوزي، ترقدي ولادك وترقدي، مانيش عارفه انا، تنظمي وقتك كيما تحبي، ترقدي مع ولادك ووقت ما ناضو تنوضي. بصح اللي تكون خدامه ما وقتها ماهوش في يدها. على هذيك اللي toujours نقول لكم مشوا على حسابكم، ما تبعونيش انايا. بالك انا دوك راني قاعدة في الدار، بصح بالك غدوه نروح نخدم تولي la routine تاعي تتبدل، فهمتوني؟ سما وحده اللي تكون مريحه وحده اللي تكون خدامه ماشي كيف كيف، وحده اللي يكون ولادها كبار وحده اللي تكون تربي ماشي كيف كيف، وحده اللي تكون صحتها الله يبارك عليها ما شاء الله ماشي كيما الوحدة اللي يكون عندها ظهرها، اللي يكون عندها l'hernie، اللي يكون عندها امراض متخليهاش توقف بزاف في الكوزينه. donc كل وحده دير واش يخرج عليها. على هذيك اللي في التحضيرات تاع رمضان كنت نقول لكم باللي ديروا واش يخرج عليكم نتوما، ما تقعدوش تسمعوا هذيك المراة اللي تقول لك انا ما نوجدلوش رمضان، انا نخلي la dernière minute ونخرج نشري. هذا هي حلاوة رمضان. وكاين اللي تقول لك لا لا، انا لو كان ما نوجدش ما نقدرش رمضان، لو كان ما نوجدلوش ما نلحقش، لا soit من الوقت ولا من المصروف. على هذيك اللي وحده كل وحده دير واش يخرج عليها. راني نقول ونعاود، انا نشارك معكم حاجات اللي يخرجوا عليا انا. انتي كمشاهده عجبوك ديريهم، ما عجبوش صوتيهم وما ديريهمش. هذا ما كان، ماشي نقول لكم ديروا بالسيف ولا voilà. هذا ما كان. sinon قولوا لي كش ما خرجتو شريتو لرمضان، كش ما قضيتو. انا مازال يعني خليت يعني la dernière minute، وان شاء الله نخرج ونقضي. مانيش حنشري حاجة كبيرة، ما نكذبش عليكم. هاد العام كما قلت لكم كلش جا spécial، نشري غير واش نحتاج. هذا ما كان. راكو تعرفوا كل عام راهي الحالة تزيد تغلى اكثر، وكل عام حنا كربات بيوت رانا نزيدو كيف يقولوا، نزيدو نتحكموا اكثر في روحنا. انا عامي الاول تاع الزواج ماشي كيما دوكا عامي الله يبارك العاشر. بكري كنت كي يلحق رمضان نشري برك، ومن بعد ذاتيك مع الوقت مع الخبرة وليت نعرف شنو هي الحاجة اللي صح صح نحتاجها وشنو هي الحاجة اللي ما نحتاجهاش ما نشريهاش، حاجة اللي تخرج عليا وحاجه اللي لا لا. هذا هو liquide linge راني نغسل به الحوايج، بزاف هايل، بروفيتو ريحته بزاف هايلة. donc والسعر تاعو معقول، نسيت شحال شريتو ما نكذبش عليكم، parce que عنده بزاف، عنده شهرين هو عندي. شاريه هاد البيدونه تاع 10 لترات تشد لي يعني مده طويلة. قلت لكم كنت في كي يلحق رمضان هكا شغل نتشهى، نحب نشري ماعن، نحب كي نخرج نقضي في ال supérette نشري وخلاص، شغل هادي بالك نحتاجها، هادي بالك نحتاجها. mais دوكا بعد هاد المدة كامل تاع الزواج وليت نعرف شنو هما الحاجات اللي صح نحتاجهم، شنو هما الحاجات اللي ما نحتاجهمش، وشنو هما افراد العائلة تاعي صح الحاجات اللي ياكلوهم ونشريهم وماشي في الخسارة، وشنو هما الحاجات اللي غير ما كان هي مريم ما تشقايش تجيبيهم parce que ما همش حياكلوهم. و même الماعن مانيش نشري بزاف، الحمد لله عندي ماعني. و en plus ما عنديش وين نحط. لو كان جات عندي بلاكار كبيرة وجيت ساكنة في داري والله غير معليش نشري، وماذا بيا هكا يكونوا عندي ماعن هكا شابين ونبدل. ما كاش اللي ما تحبش، عندك دراهم وعندك وين تحطي كامل نشرو. mais مانيش في داري كاريه، وتانيت معني اللي عندي فيهم الف بركة الحمد لله. هنا راني حنشارك معكم واحد المملحات اللي راكو رايحين ديروا بهم حاله في رمضان، راح يعجبوهم بزاف افراد العائلة صدقوني. هنا واش عندي؟ زوج كيسان تاع فرينه، الكيسان اللي كان عندك كيلي به. زدت له هنايا مغرفه كبيرة خميره الخبز، مغرفه كبيرة سكر والملح، ما تكتروش الملح بزاف، ديروا غير على حساب الكمية اللي درتوها. زدت له فنجان تاع الزيت ماشي معمر، يعني ناقص deux doigts. بسست كلش مع بعضاهم. بعد تيك زدت هنايا عمرت كاس نتاع ما دافي، ماشي سخون دافي برك. هنا بديت نزيد في العجينة. العجينة هنا ما لازمش تجي تتلاصق، يعني تجي حاكمه روحها، هذا ما كان. والماء الكاس ما خديتوش complet، يعني دوك تشوفوا شحال بقالي منه. هنا طمو مليح مليح العجينة تاعكم، تدلكوها غير شوية هكا بيديكم، هذا ما كان، وتحطوها de côté تروبوزي واحد 5 دقائق، هذا ما كان. voilà هاوليك ديت ما نص تقريبا نص كاس برك تاع الماء، هذا ما كان. هنايا راني نفتح في العجينة تاعي. bon بالنسبة للحشو ما شاركتوش معاكم، mais بصح انا درت دجاج، كنت طيبت bouillon حقيقة، وقلت ندير معاهم هاد المملحات. في ال bouillon درت صدر تاع الدجاج يطيب معاهم، ومن بعد هذاك الصدر نحيتو وفتتو. voilà اللي حنفخسي به هاد المملحات دياولي. هنايا بالاستعانه بالفرينه نحكمو نحلو مليح مليح العجينة تاعنا، لازم تكون رقيقه لانه رايحين نقلوها في الزيت، ولو كان ما تكونش رقيقه رايحة تطيب لكم معجنه من الداخل. على هذيك رقوا la pâte تاعكم قد ما تقدروا. voilà هذه هي. ومن بعد تيك هنايا اخترت اني نقطعها مدورة. voilà هنا تخيروا الحجم اللي حبيتوه. الحجم انا اللي درتو هدايا يعني صغيور، يجو صغيورين surtout في رمضان يوالمو هكا مع les soupes ما يقهموش. mais نتوما تحبوا ديروهم كبار ديروهم كبار كيما تحبوا، mais je préfère انايا في رمضان هكا يكون الحجم تاعهم باش ياكلوهم لكم يعني. voilà هنايا la farce كنت درت الفرماج، كان عندي فرماج مثلثات درتو هكايا لداخل، وزدت له هذاك الدجاج اللي قلت لكم فتتو. voilà يعني شوفوا ساهل بزاف، يعني تكونوا طيبوا في la soupe تاعكم ديروا هكا morceau تاع الدجاج زيادة، ماهوش حترفد لكم بزاف، غير شوية برك هذا ما كان. وديروا له فرماج لداخل، وتحبوا ديروا ال thon، تحبوا ديروا viande hachée، كيما تحبوا، يعني الحشو يبقى اختياري. تقدروا حتى ديروهم غير بالفرماج والله يجيكم بزاف بنان. وهاوليك الدجاج تاعي بعد ما فتتو نحكم ندير هكا شوية برك في الداخل، ومن بعد تيك نغلقهم كيما راكم تشوفوا كيما راهو موضح في la vidéo. وشنو غلقوهم مليح، لازم يتغلقوا لكم très bien باش ما يتحلوا لكمش ومن بعد تيك في المقله. voilà شوفوا العجينة ما تكونش بزاف خشينه، رقوها كيما قلت لكم. ومن بعد هنا بعد ما غلقتهم كاعيتيك نحكم نرمدهم في la chapelure والبيض، نحطهم قبل في ولاد الدجاج، ومن بعد نديرهم في la chapelure. نوجد كاعيتيك الكمية تاعي. هنا تحصلت على 15 حبه تقريبا بالكمية اللي درتها انا. تحبوا تزيدوا يعني ضعفوا المقادير، ضعفوا المقادير على حسب يعني افراد العائلة. انا 15 حبه الحمد لله يعني جاتني سوا سوا. في رمضان كي نعاودهم ان شاء الله ندير بنفس الكمية. ما نحبش انا في رمضان نطيب بزاف، ما نكذبش عليكم، وتقعد لي الماكلة ومن بعد ما كاش لي ياكلها. على هذيك اللي تلقاوني toujours ندير غير قيس ما ناكلو هدا ما كان. voilà هنا نجوزهم في البيض ومن بعد la chapelure. نوجد كاعيتيك هنايا الحبات تاوعي، وفي جهة اخرى راني حاطه المقله تاعي تسخن بالزيت. voilà ونقليهم. هنا كي تقلوهم بك البنات ما تقلوهمش على نار تكون قوية، يعني النار تكون متوسطه باش يطيبوا لكم من الداخل. هذا ما كان. وان شاء الله تجربوا هاد المملحات surtout في رمضان، حيعجبوهم بزاف، حيجوا مقرمشين. وبنان، ما يقهموش كاع، ما تخافوهمش. ماشي تقولوا زعما كي مقليين في الزيت ولا راهم حيجوا مزيتين ولا يقهموا ولا، au contraire، لو كان ما تقولوا لهمش بلي مقليين في الزيت ما همش حيمرقوا كاع يتيك وما همش حيفيقوا لكم. انا والله غير كي كنت حنديرهم قال لي الزوج حديري، قلت له حندير les soufflés مقليين. قال لي ما ديريش المقليين هادوما، لا لا انا تعرفيني ما نحبش الزيوتات بزاف وكلش. قلت له حتى انا ما نحبش الزيوتات بصح ما همش حيجوا مزيتين. قال لي sûr؟ قلت له et certain كاع، parce que يلا موالفه نديرهم. mais كنت عارفه رجال مش عارفه لا عندهم فقدان ذاكره ولا on dirait ما رانا نطيبو ما رانا نديرو والو. pourtant مزية que انايا حندي faveur يعني عليكم انه نوثق طياب اللي نطيبو نصورو، يا تلقاوني حطيته في اليوتيوب يا تلقاوني حطيته في الانستغرام، يعني ما تقوليش كاع ما طيبتيش ولا شنو هادي jamais شفتها. طيبيها لهم اليوم، سمانه من بعد يقول لك هادي انا jamais كليتها. ما باليش est-ce que غير راجلي ولا même رجالكم كيف كيف. j'espère que كامل راهم كيف كيف ماشي غير راجلي. المهم هنا شوفوا حمروهم très bien، يعني يعطيهم une très belle couleur dorée باش يجوكم شابين. والتقديم يبقى اختياري، انا قدمتهم في طبسي اللي كانت فيه شلاضه ورق، و bien sûr هنا حطوهم في ال papier absorbant، يعني باش ي absorber لكم كاع داك الزيت اللي يجي زيادة. هذا ما كان. وشوفوا لي هاد الفرشي، ماشي فرشي طري ترفد، شحال هايلة تصفي très très bien من الزيت. كانت عندي بصح ما نستعملهاش بزاف. نتوما تاني كيما انا تشرو هكا عفايس وما تستعملوهمش، شغل مانيش عارفه حاجة كيما نكونش موالفه بها ننساها. et voilà هاو الشكل تاعهم، شوفوا المنظر شحال يجي شباب. تقدروا même ديروهم كي يكونوا عندكم ضياف، ماشي مكلفين ويجوا بزاف بنان على ضمانتي. جربوهم حين يعجبوكم. سمعوا القرمشه، الله يبارك ما شاء الله. والفرماج يجي دايب، bien sûr الفرماج ديروا اي نوع كان عندكم كيما تحبوا نتوما، والجود بالموجود. انا كان عندي fromage blanc درت fromage blanc، ديروا واش حبيتوا نتوما. لحقنا la fin تاع la vidéo تاع اليوم. كنت قدمتهم هذوما يعني مع les soupes، مع plutôt مع la soupe تاع les légumes كنت درتها. وهذه هي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله dans une prochaine vidéo. ما تنساوش اذا لحقتي حتى لهنا ومازال ما درتي لي j'aime، خلي لي j'aime وخلي لي تعليق شباب، واشتركي عندي اذا ما كنتيش مشتركة، فعلي زر الجرس باش يلحقوك كامل les nouveaux vidéos اللي نحطهم. تابعوني في les comptes تاعي انستغرام وفيسبوك، حنخليكم الروابط تاعهم في صندوق الوصف. تهلاو لي في روحكم صحيحتكم، بقاو على خير dans une prochaine vidéo. مع السلامة.